السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور او صباح الخير، صباح الفل والياسمين عليكم جميعا. عزيز جدد واللي قدام نقول لكم مرحبا بكم. ما تنسوليش الجيم واشتراك وان شاء الله يعجبكم الفيديو. كما راكم تشوفوا حطيت اللحم تاع البقر والحمص والزيت وشويه زبده في كوكوط يتقلاو. وهنا حطيت زوز ريسان تاع بصله كبار وزوز ريسان تاع ثوم، تقريبا كيلو ونص تاع اللحم. والحمص اختياري، كل واحد وذوقه قدش يحب. هذا الكسكس يعني من تقاليد الجزائر، يديروا في المناسبات، في الاعراس، في العيد الكبير، نهار الثاني تاع عيد الاضحى. وهنا لحت شويه كمون، شويه كزبر، والفاح تاع الدجاج. هما ما يلوحوش الفاحات هذه، بصح انا نشتيها. وشويه فلفل اسود والاخر والثوم يابسه مرحيه. وكما تعرفوا الفلفل الاحمر الفلفل الاحمر اجباري عندي انا الحار. وهنا الكسكسي درت له اني غلطت على الاول، درت له الزيت مسحو نورمالمون نشلو في الماء. كسكسي كيعود مفتول في الدار هذا، شليته بالماء مليح وحطيته، صفيته وحطيته في القصعه حتى شرب. وندير له شويه زيت والملح ونخليه يشرب، ومن بعد نحلو كيما هكا بزيت ونحطه في الكسكاس يفور يطلع له الفابور. كيما شفتوا، كيما درت الشخشوخه قبل. يعني هذه نحكي نفهم في الناس اللي خارج الجزائر، الجزائريين كل بطبيعه الحال يعرفوا. وانا حطيت الجزر وحطيت الكورجات يطيبوا في الماء والملح. واللي عندها لاصوص طايب هو الاول تقدري تحطي لاصوص يطيبوا في لاصوص، ولا تحطي معاهم طرف اللحم. هنا كيفور الكسكسي نحطو ونلوحلو الماء الكميه اللي يحتاجها. كما راكم تشوفوا راني نبخ، درت بيدي ما قدرتش، وليت هزيت المغرف كيما هكذا. نبخ بالماء واللوح حتى نحس بيه باللي اكتفى يشرب. هو كيعود كسكسي مليح ويشرب ما يعجنلكش هكا. درك يسمعنا انا نشتي ندير بيدي هكا تعلمنا. تقدري تعرفي القوام تاعو قد خير من اللي كي ديري بالمغرف. ممكن تلوحي الماء زياده، ممكن تلوحي ناقص. وبعد كي كملت خليته شرب مليح ودرت له شويه زيت. شوفوا هنا الكاميرا، ودرت له شويه زيت وهاني نحل فيه كيما راكم تشوفوا. نحلو مليح ومن بعد نزيد نرجع في الكسكاس نص الكميه ونخلي النص كيما راكم تشوفوا قدامكم هاك. ونحطو فوق البرمه. القهوه راهي ديما تتبع، لازم ديما القهوه ديما مع الجماعه، حتى هي في الفطور قبل الغداء. المهم الناس القهوه جايه هي على بالها كيما هكا. ونزيد نحط الكيفور الاخر نحطو، ونزيد نحط القسم الثاني يفور حتى هو كيما راكم تشوفوا. نزيد نحطه فوق البرمه ونغطي عليه. وهذا اللي فارصه هي دي المرحله النهائيه. ندير له شويه زبده ونخليها تذوب ومن بعد نحلو فيها. وهنا لاصوص حليت عليه، لقيت اللحم مازال ما طابش، وليت زدت قفلت عليه هكذا. ونحل من بعد. هاني رجعت لي الكسكسي ان نحلو مليح مع الزبده هذيك. ويا حبذا لو تكون زبده تاع البقر، اي تاع الزبده اللي كيفاه نقولوا لها، لا اله الا الله محمد رسول الله زبده الحره هكا. هنا راني راح نحط لهم الغداء، راني سرعت في الفيديو خلاه. حطيت لهم الصحن الكبير، كانت جماعه كبيره هنا كما تشوفوا. نحطوا اللحم هو الاول، نزينوا الطبق تاعنا ونحطوا الحمص. هذه عاداتنا في الجزائر هاك. ونحطوا الخضره تاعنا ونزيدوا نسقيو، ولا نحطوه هكاك ونحطوا في المناسبات نحطوه هكاك بلاش ما نرويوه، بلاش ما نسقيوه، نسقيوه. حنا نقولوا نسقيوه يعني، بصح انا بغيت نفهمكم برك. كيما راكم تشوفوا الكسكسي تاعنا واجد. ونقول لكم الى اللقاء، الى فيديو جديد.